عليا، ما عمرك ما عمرك حتى قيد. دري صغير عنده 21 سنة وخدام على خدام عليا انايا، انا وراه مطلقه، خدام عليا وخدام عليا، ودابا خلاني نتطلق نهار اللي تسد وانا ما كنوقعش على الطلق. وانا باش عندي ما نصرف عليه، عندي ما خصني، حسبنا الفلوس، حسبنا المحاميه، حسبنا كلشي، ما بقى عندنا والو، ما بقى عندنا والو، ما بقى عندنا غير الظل عباد الله، الظل خويا، الظل. ما كان في الحركه، ما كان في الضرب، لا علاقة. حتى ديك اللي كيسولو في المحكمة كيقول له واش كضرب واش كذا، قال لهم انا كاع ما عرفتش علاش شد وكاع لا علاقة، ما عرفتش علاش شدها. اقسم بالله العظيم الا كتب باللبسه ديال الخدمه، دير عمره بالسيمه والقميص اللي فوق ظهره، راه كل الناس شايفين مبسوطة والمحامي راه شايفين خويا اللبسه ديال الخدمة. انت غير تحلف راه اللي يخرج اللبسه ديال الخدمة يمشي للبحر يمشي لل service ديال تحلف، ما غادي يمشي يدير لك المظاهرات ولا الاضراب. هذاك راه ما غاديش يدير الاضراب، هذاك راه جوعو وخدمته وهز فيا انايا وهز الظلم عباد الله. خاف عليه، خليه يخرج ولا برضو ولا ما كاع اللي يخليه يمشي في الضرب، ولا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون.